السلام عليكم. الحمد لله شتا هاد النهار في مدينة فاس. راه الخير كيعطينا الله سبحانه وتعالى على قد النفع. وهداك النهار اللي كانت ضربت الرعدة راه فهاداك البلاصة ليه تما هي كانت ضربت الرعدة. نزيدو نجبدو باش تشوفو الخضورية. اللهم لك الحمد على الخضورية كي كتبان. الخير يكون بالإذن د الله سبحانه وتعالى، ويعطينا الله سبحانه وتعالى اللي فيها الخير. والسلام عليكم.